لو انت او انتي من الشخصيات اللي بتتعلق بسرعة جدا اول ما بتدخل علاقة، وبتحس انه انت لقيت الامان اخيرا، وان هو ده الشخص اللي انت كنت بتدور عليه من زمان، وبتقعد تقول للطرف التاني اللي معاك انت الوحيد اللي بتفهمني وانت كل حياتي. لو الشخص ده بس اتأخر عنك في الرد على الرسالة ولا غاب عنك شوية، بيجيلك خوف من الشعور بالفقد، وبيجيلك حالة من الحزن والغضب شديدة. لو انت بتحس ان مشاعرك دايما متقلبة من حب شديد قوي لغضب شديد قوي، ودايما بتحسس الطرف التاني ان هو السبب في كل مشاكلك وكل آلامك النفسية، بتحط دايما الشريك اللي معاك في اختبارات وبتطلب منه ان يثبت لك قد ايه هو بيحبك، ردود فعلك دايما بتكون درامية. مع اي شوية توتر او خلاف صغير، ردود فعلك دايما بتكون كبيرة، بتصرخ او بتهدد بالرحيل، او حتى ممكن توصل انك تأذي نفسك. لو دايما بتحس انك محتاج انك تطمن، او تحس انك انت محتاج تسمع كلام يحسسك قد ايه انت محبوب او مقبول، لو في كل الصفات دي، احب اقولك ان دي اعراض الشخصية الحدية. لو عايزين تعرفوا ازاي ممكن نعالج اضطرابات الشخصية الحدية، اكتبوا لي تم في التعليقات وهرد عليكم بفيديو تاني. سلام.